اول شي راح يروحون العيد ويسوي شامبو بودر الشعر. اليوم راح اغسلك بشامبو قبل قليل غسلت شامبو يصير. هاي راح اغسلك اليوم. اول شي وين تخلين مشط الشعر؟ اليوم نخلي له اليوم ونحطها هاي شامبو، هاي الباودر، ونخليها المرفعة، نخلطهن هيجي كلهن كلهن كلهن. لا نخليهن، لا توسخين، لا تتدمرين. اليوم راح نخليهن نحطهن بعد 10 دقايق. اليوم نحطهن اليوم بودر هر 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 در. اليوم شامبو، اليوم راح اخلوهن جذور حبيبهن. حلو حلو جدا. اليوم راح نخليهن، اليوم راح نخليهن، اليوم راح اخليهن، اليوم راح اخليهن، اليوم راح اخليهن بعد دقيقتين. بعدين راح يحطون تشيز اليوم بعد ساعتين، بعد 10 ساعات كلهن كلهن. اليوم بعد ساعتين، بعد 5 دقايق، ساعة واحدة. اليوم راح أخليهن بعد غسلين، بعد الغسلين، بعد ما أغسلها شعري. اليوم راح أخليهن، اليوم راح أخليهن، اليوم راح أخليهن، اليوم راح أغسل شعري شامبو بعد دقيقتين. اليوم راح أخلي يسويهن. بعد شكل شامبو شعري، أبو شعري. بعد يوم تغسليها شعري. اليوم بعد ساعتين راح نشوي شعري، راح نشسرها شعرهن. يوم بعد يومين نشوفهن هفهن يوم تشطينهن. يوم العيد حقيقي، يوم العيد وآخر مرحلة اليوم. باي باي.